السلام عليكم. اخوكم احمد فراس من قناة ابراهيم اسطورة. فيديو جديد حبايب قلبي، جينا فيديو جديد حبايب قلبي. طبعا اليوم طبعا 300 مشترك، شكرا اخو اخت على 300 مشترك. والله يعني اقول لكم 20 مليون مبروك، لان هي قناتكم، يعني انا شيء بسيط بالقناة، انزل مقاطع هاي لكم، اتبركم يا شباب يا حبايب قلبي. طبعا شباب بنات، هذيك الحلقة وصلت 30 like، هالحلقة راح توصل 40 like اريدها. okay شباب، فيلا شباب لا تروحوا شغلكم اغنية ورابط قناة محسن Gaming وعلي عمار. علي عمار بنزل قناته وهاي قناته الجديدة هسه راح احط لكم مرة ثانية. ويعني محسن نصر، محسن يا محسن Gaming، يعني اشترك بقناته، هو 60 مشترك، طب مو 100 مشترك. و علي عمار 133 مشترك، طب ابوه 140 هيك. يلا شباب خلينا نبدي من الحماس، خلينا نرقص الفرحة. يلا يا شباب like واشتراك، خلينا نوصل على الحلقة 40. معلش شوية الصوت. ايه بيت الغالي شين الروح بتشيلات بباب البيت، هنفتح ساحة وننطر موت نقول له نشيلك لو الطير. بيت الغالي مشينا الروح نطق شيلات بباب البيت، نفتح ساحة وننطر موت نقول له نشيلك لو الطير. بيت الغالي مشينا الروح نطق شيلات بباب البيت، نفتح ساحة وننطر موت نقول له نشيلك لو الطير. ول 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 الامان نعز الامان الاشكال، ول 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 هاي جنون تريد عزة طق جبال، عندنا الصاحب مثل التاج ومن يغتاج نغطي. بيت الغالي مشينا الروح نطق شيلات بباب. الفيديو 7 دقائق أو 6 دقائق، 5. حق الخوة اليوم نسد، اليوم النجم الفوق الطير، هذا اللي يحكي ويانا شحته رجدني يعني من نصيح. حق الخوة اليوم نسد، يوم النجم الفوق الطير، هذا اللي يحكي ويانا شحته رجدني يعني من نصيح. ولو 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 ونظل كبار اللي يكرهنا لحد الموت، ولو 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 ويهد الحيل العارك واحنا نهد بيوت، ويا الشر مبين بينا شخرصك يلي تحديت. حق الخوة اليوم نسد، اليوم الفوق. هيا راح اشغل لكم شوية أغنية العراق الأسطورة. شي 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 هاي هاي. okay شباب، شوية الاعلانات، اخر عين الاعلانات ان شاء الله اغاني. يلا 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 حماس حماس، جيناكم اليوم. ياسين فيكي على الماي بالببجي يقول لك لعبه، لنا بالمهاره ستاف جبنا العراق الارهاب هم بلعبه، باقي جلاد يدخل لهم فقط سولو بحماسه يبش لهم ريلو ليك عايش لعبه بلحظة هو يدمرهم. من العراق تماما كيف تحاول انت تعدي، لو تجيب سكوادك كلها مين هيكم بالتحدي، خبره واقدميه وحنكه تخطيط وسرعة واداء. ابن العراق وسط السفر يعني حل فيهم بلاء. ام 4 ام ثابت ريد دوت ولا غيره، سكوب 6 بي محترف ما يعطي الخصم تصبيره، طلقات بوسط الجماجم ابن العراق ما يتجارى، محترف قناته تشد لذلك حذاري نار. باقي اسمه بالزعامه بالسولو ما له مثيل، كل خصم تجرب ضده خرج مني ذا قتيل، تعب اسطورة واحترافي او بالاحرى انفلاقي، نعم اسمه فخر النا ابن العراق الخرافي. حبيبي واو. Okay شباب، راح نطلع لكم بعد اغنية. دق اغاني لمن شباب. فشباب، لان راح اقول لكم شكرا اخ واخت، ونهينا الشغل هسه. يعني تقدر تقول تم، وشكرا من القلب اخ واخت، واقول لكم مع السلامه يا شباب. like واشترك القناه. اترو. واذا جديد انت اشترك وحط like وعلق لي بالتعليقات، قل لي اللي تريده حبيبي. Okay، ومع السلامه. like واشتراك والوصف.